شو انشقت الارض وبدعته وين راح؟ بده ينتقى عمي، بده علينا عليه بالعكيد. السلام عليكم. الله وكيلكم دورنا عليه كل حارات الشام، ملينا له جنس الاسهر يا ابو عصام. لا اله الا الله. الارض انشقت وبلعته. هاتوا كراسي، اقعدوا عمي، اقعدوا اقعدوا. شرف عقيد، شرف. تفضلوا يا شباب، تفضلوا. شباك انت عم تطلع فيني هيك؟ والله ما في غيرك وراها للقصة. روح عمي ظافر، روح صلي على النبي. شو له مصلحة النبي خبي لك قاعود؟ شو بعرفني؟ تارك الدنيا كلها من امبارح وحاططني بنافوخه. ابصر شو في وراها. وشو بده يكون في وراها؟ هات لشوف، اتحفنا بافكارك النيرة. اسمعوا لا، اذا بيصير له شيء لقاعود والله لا ادفنك بارضك يا ندل. من وقت ما شفناك شفنا الندالة. ولك فشرت بنص عينك ولا واعرف مع مين عم تحكي. ولك انا واحد شبعان من حليب امي، انا بدي اخذه مشان ديه. اسمعوا يا رجال على الحكي، ولك علي الحلال انك واحد 60 ناقص. انا 60 ناقص ولا؟ انا 60 ناقص. ايه نعم 60 ناقص. اصلا لو الناس يعرفوك على حقيقتك انت وابوك كانوا بشعوا عليكم. لك والله لا اشرب من دمك يا واطي. انا بجيب معدل بالعظم. معنا شو عم تحكي انت ولا؟ هو بيعرف عن شو عم بحكي عمي ابو عصام، انا ما عم بتبلى حدا. هات لشوف عن شو عم تحكي. عن شو عم بحكي؟ إن كانك رجال قلة لهالحارة شو بكلك قاعود، يلي عم تتهمني اني مخبيه، خلي يعرفوا مين الندل فينا. لك يا ابني انت عرفان حالك شو عم تحكي؟ ايه عمي ابو عصام، انا اللي عرفان شو عم بحكي. شو يا رجال يا معدل يا بضاي، اللي عامل لي فيها المرجلة، فرجينا مرجلتك، قلة لهالحارة. شو ظافر؟ ولك يا عيب الشوم على الشوارب اللي بوشك. حاجة بقى ولك لبس، حاجة بقى، حاجة تحكي شروي غروي. إذا عندك شيء احكي، ما عندك شيء عين سكوتك بقى. قلنا مين بكلك قاعود؟ شو ظافر؟ شو بقول قاعود؟ شو بقول لي قاعود؟ شغيل عنا. يا عيب الشوم على الرجال لما بتكذب، ولك كذاب بنص عينك. اسمعوا يا رجال، والحاضر يعلم الغايب، وقولوا النمس آلة قاعود بصير نمس. ايه قاعود ابني. ايه يا جماعة الخير، قاعود ابني وانا كنت مخبيه عن الناس. قاعود ابنك يا ابو ظافر ومعيشه بالبيكه؟ لا يا ابو ظافر لا، شلون قدرت تحط راسك على المخدة؟ ابنك نايم بين البهايم. صار اللي صار يا جماعة الخير. شلون صار اللي صار يا ابو ظافر؟ مخبي ابنك بالبيكه وبتقول صار اللي صار؟ شو قاعود جدي؟ شافوا شافوا. اي والله ليك شافوا شافوا. السلام عليكم. امشي امشي. تعال تعال. يعطيك العافية يا أبو جودة. أهلين أهلين أبو صافي. شو القصة؟ فهمونا شو في؟ ولا شيء يا أبو جودات، ولا شيء. شو أبو عصام؟